الحاجة المفيدة دوكا، المفيد تروحي ال commissariat، تروحي تشكي بكارولين باللي دارت لك وهددتك ولا. كارولين قال تهربي، قولها انا عندك وين تهربي. ما تهربش مسكينه، يا من الكوزينة ما ديك ما تخرجش، خليك منها. مليار الف واحد راه رافع عليك قضيه. ذاك النهار غلطك عمرك كي لقيتي ال dossier تاع اوبيرا ما فيه والو، وانت ما كاش اللي جاب لك. بصح ان شاء الله الحبس نتمناو له لك انت، وغادي يقولها. انا داير لها عقده. عشان يا الله ونعم الوكيل فيك. خليها متى. عندك زوج بنيات في حجرك، انت ما تخافي لا من ربي المرشده، انت ما تخافيش من ربي. هي ما مسطوره. تكرهيهم وتهضري فيهم في السوق. قولي لها انت دايرة الحجاب وبالله الله وعندك قبول، ماشي كيما هي. وانا قاعد. ايه. انا ما تعيي من ديري، ما تقدريش تحطميني. تموتي كارولين هكذا. تحطميني وبتحاولي تفرقيني على عائلتي والله. ما تفرقك ما والو، واش تفرقك؟ حنا راح نزيدو لامك، واش تفرقك؟ دوك نديرو لك العرس، اسمعي، فكري لي في العرس. كيفاش داير دوكا؟ قالت لك والله ما تنزوجوا في الصبح وتعرفوا باللي. خا يا خا، شحال تحب تهضر هاد الطفل هادي، شحال تحب تهضر.